قناة على اليوتيوب من الألف إلى الياء، وسنريكم جميع خبايا اليوتيوب في هذه الدورة إن شاء الله. أولا سنبدأ عن كيفية فتح قناة وربطها بالأدسنس، وجميع الأشياء التي ستنقص القناة سوف نقوم بملئها للإخوان الذين لديهم قناة مسبقا سيشاهدون هذا الدرس لأنه مفيد. وبالنسبة للإخوة الذين ليس لهم قناة، فهذا هو الفيديو المناسب لك أخي لنبدأ بفتح قناة متكاملة إن شاء الله. ندخل على موقع اليوتيوب، نضغط على كونكشن. إن كان لديك إيميل مسبق يجب عليك الدخول بالإيميل الذي كان لديك. إن لم يكن لديك إيميل نضغط على Créer un compte سوف نفتح إيميل خاص بك. هنا يا أخي تقوم بإدخال اسمك، وفي الخانة الثانية تقوم بإدخال البسيدو أو كنيتك. في هذا المكان المخصص يجب عليك وضع اسم لبريدك الإلكتروني حتى يمكنك الولوج إلى البريد الإلكتروني. في الخانة الموالية نقوم بإدخال الرمز السري، ونقوم بإعادة كتابة الرمز السري، ونقوم بإدخال المعلومات، ويرجى إدخال المعلومات الصحيحة لأنك ستحتاجها في المستقبل. سنقوم بإدخال تاريخ الازدياد الخاص بنا، وفي الاختيار نختار إذا كنت فتاة أو كنت رجل يجب عليك اختيار جنسك، وإدخال رقم الهاتف الخاص ببلدك يرجى وضع إيميل خاص بك إذا كنت تمتلك حسابا آخر أو حساب صديقك. هذا يساعدك في المستقبل إذا كنت تريد أن تسترجع حسابك. وتقوم باختيار البلد المتواجد فيه. بالنسبة لي سأختار المغرب لأنني أقطن في المغرب. عندما تملأ يا أخي هذه المعلومات يرجى الضغط على إيتاب سويفون بكل بساطة، وسيفتح لك حساب في الجيميل. عند الضغط على إيتاب سويفون يظهر لك بعض المعلومات الخاصة بشركة جوجل، بنود وإلى ما ذلك. تضغط على جاكسبت، وبالتالي سيفتح لك حساب في الجيميل. إذا كنت تريد المتابعة إلى اليوتيوب بإمكانك الضغط على المتابعة إلى اليوتيوب. من الأحسن أن ندخل من رابط اليوتيوب ونقوم بعمل كونكشن. وها قد تم فتح حساب جيميل، لكن لم يتم فتح قناة اليوتيوب. سنفتح قناة يوتيوب خاصة بنا. نضغط على ماشين، أو سأقوم بإرجاع الواجهة باللغة العربية حتى يستفيد الجميع العرب إن شاء الله، لأننا دروسنا باللغة العربية. حسنا، سوف نذهب إلى هذا المكان 3 عوارض، ونضغط على قناتي وسيعطينا أوتوماتيكيا فتح قناة. سوف نضع اسم القناة. اسم القناة كان على التالي: اسم القناة كان بوز عرب 1. بإمكانك تقسيم الجملة على القناة إذا أردت. عرب 1. حسنا، ونضغط على إنشاء قناة. مبروك عليك، حاليا تم فتح قناة، لكن سوف نقوم بإعداد هذه القناة إعدادا تاما في هذا الفيديو. نضغط على إضافة صورة للقناة، وهي عبارة عن كوفر. بإمكانك الذهاب إلى المعرض واختيار كوفر خاص بقناتك، أو إذا كنت مصمما عليك تصميم كوفر خاص بالقناة. أنا قمت بتصميم كوفر مسبق للقناة. سأريكم الكوفر هو كالتالي:
لكل من يريد صنع كوفر لقناته، أنا أقوم بصنع الكوفرز وذلك بثمن جيد جدا للعرب فقط. نضغط على تحديد الصورة من جهاز الكمبيوتر، وها هي الكوفر. عند انتهاء تحميل الصورة تظهر لنا في مجالات العرض على الجوال والتلفزيون وسطح المكتب. إذا كنت تريد ضبط اختصاص الصورة ما عليك فقط إلا ضبط اختصاص الصورة. أنا قمت بذلك مسبقا، أخذت الإعدادات اللازمة للقناة ونضغط على تحديد، وكما نرى الغلاف جاء بشكل متناسق. يلزمنا فقط تغيير صورة البروفايل. نضغط على تعديل، وكما نرى يقول لنا إن رمز قناتك مرتبط بحساب جوجل وقد يحتاج الرمز الجديد إلى بضع دقائق للظهور على قناتك. تعديل. قمت أيضا بعمل بروفايل كما ترون في الفوتوشوب. قمت بعمل شعار للقناة. نأخذ الشعار وننتظر تحميل الشعار. عند تحميل الصورة يمكنك ضبط اختصاص الصورة. أرى أن ضبط اختصاص الصورة هنا جيد. أضغط على أوكي وسيتم وضع الشعار كما نرى. نرجع إلى قناة اليوتيوب، وكما قرأنا سابقا سوف يستغرق بعض الوقت لظهور الشعار. أخي أنصحك بوضع وصف للقناة، وصف جيد يتماشى مع محتوى القناة. على سبيل المثال فقط أكتب اسم قناتي القول. نضغط على تم. انتهينا من جانب التصميم وسنعود إلى جانب التنسيق في القناة وترتيب القناة. بإمكانك تخصيص تنسيق لقناتك. يجب عليك تفعيل هذه الخاصية. يجب عليك حفظ حتى تظهر لنا قوائم خاصة للقناة، الصفحة الرئيسية ومقاطع الفيديو وقوائم تشغيل قنوات وحول معلومات حول القناة. كما ترى يا أخي القناة مجهزة، وسنذهب إلى تفعيل القناة وإثبات ملكية القناة. نذهب إلى أيقونة القناة ونضغط على استوديو مبدعي المحتوى. بعد ذلك نذهب إلى القناة ونضغط على إثبات الملكية. تختار البلد كما قلت المغرب، ونختار التفعيل عبر رسالة نصية، ونضغط على إرسال. وخلال أقل من دقيقة سوف نتوصل بكود التفعيل. وكما قلت في أقل من دقيقة وصلني كود التفعيل، وسوف أقوم بوضع كود التفعيل في هذه الخانة ونضغط على إرسال. وتهانينا تم إثبات ملكية حسابك في يوتيوب. حسنا، تم إثبات ملكية حسابنا في اليوتيوب ووضع شعار وديزاين خاص بالقناة. ننتقل الآن إلى تفعيل خاصية تحقيق الدخل وربط حساب بأدسنس. نذهب إلى إعدادات متقدمة. أخي يجب عليك أن تختار البلد والكلمات المفتاحية للقناة، وهي عبارة عن كلمات عندما يقوم الباحث بكتابة الاسم سوف يظهر له اسم القناة. على سبيل المثال اسم قناتي كما تعرفون وهو القول. سوف أكتب برودكسيون. وكما تشاهدون بالرغم بأن اسم قناتي فهو القول كتبت برودكسيون، وفي نتائج البحث وجدت اسم قناتي. نعود إلى المكان. في هذا الوصف بإمكانك أن تضع جميع احتمالات الاسم الخاص بقناتك. على سبيل المثال بإمكانك أن تضع من 5 إلى 6 كلمات رئيسية لقناتك حتى يمكن للإخوان الذين يبحثون عن قناتك التوصل إلى قناتك. ننتقل إلى كيفية ربط حسابنا بآدوردز. كل ما عليك وهو الضغط على رابط حساب آدورد
لتسجيل الدخول إلى أدورد يجب عليك أن تضغط على هذا الرابط وتدخل رمز السري الذي وضعته مسبقا لحساب الجيميل. كونيكسيون، وننتظر أن يفتح الأدورد. عند الدخول إلى جوجل أدوردز تتفقد هذه المعلومات إذا كانت صحيحة وتضغط على انرجستري وتكمل التسجيل في أدورد. عند الدخول إلى أدورد نجد أنه أعطانا رقم عميل خاص بنا في أدورد كما نرى، ونقوم بعمل كوبي ونضع الرقم في مكانه كولي، وننتقل بالضغط على التالي. لكي ننهي التسجيل في أدورد ينصحك، يقول لك أدورد عين اسما لحسابك، نقوم بعمل كوبي لحسابنا في أدورد وهو نفس اسم القناة الخاصة بنا، ونضغط على إنهاء. تم ربط قناتنا كما نرى بحساب أدورد، وبإمكان إذا كان لديك موقع بإمكانك إضافة رابط موقعك، وهناك بعض الإعدادات الخاصة. إذا كان لديك جوجل أناليتكس لمشاهدة أنشطة قناتك بإمكانك أن تضعها هنا. نضغط على حفظ. تم حفظ تغييراتك، ونذهب إلى القناة ونذهب إلى خاصية تحقيق الدخل، ونمكن قناتنا من تحقيق الدخل. تمكين. أمكن حسابي من خاصية تحقيق الدخل، سوف أضغط على تمكين. أوافق على جميع بنود وقرارات اليوتيوب وأضغط على موافق. وهنا صورة توضح لك كيفية استثمار فيديوهاتك، نضغط على أفهم ذلك. القناة كما ترون فهي قناة جديدة، ليس هنالك أي مقطع فيديو. نذهب إلى ربط قناتنا مع جوجل أدسنس، ومن ليس لديه جوجل أدسنس سوف نقوم بفتح جوجل أدسنس. نضغط مجددا على القناة ونذهب إلى حساب أدسنس. يجب أن تمتلك حساب أدسنس نشطا. سوف نقوم بفتح حساب. نضغط ونضغط على التالي. نضغط على تسجيل الدخول لأنه لدينا مسبقا حساب الذي قمنا بفتحه. نضغط على تسجيل الدخول ونختار لغة المحتوى ونضغط على حفظ ومتابعة. وهنا نقوم بملء المعلومات، وأقول المعلومات صحيحة. هنا سوف نقوم بتغيير اسم القناة بالاسم الحقيقي لنا. ونحدد المنطقة الزمنية. ونقوم بإدخال العنوان الصحيح لكي تصلنا رسالة من جوجل أدسنس إلى البيت، ونقوم بتفعيل جوجل أدسنس الخاص بنا. وهنا يمكنك أن تضيف عنوانا آخر لصديقك أو فرد من أفراد عائلتك حتى تضمن وصول الرسالة. وهنا ندخل الرمز البريدي وندخل المدينة وجهة الاتصال الأساسية أيضا، ورقم الهاتف أيضا. وهنا نشاهد تفضيلات البريد الإلكتروني. نضغط على نعم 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 نعم، ونرسل إرسال طلب الاشتراك. تقوم بوضع علامة على نعم قرأت الاتفاقية وأوافق عليها، وأنصحكم أيضا بقراءة بنود وشروط جوجل أدسنس، ونضغط على قبول. وتهانينا أيضا، تم إرسال طلب اشتراكك في جوجل أدسنس وهو قيد المراجعة الآن. ستتلقى رسالة إلكترونية بشأن حالة طلب في غضون أسبوع تقريبا. نذهب إلى حسابنا في الجيميل لنتفقده.
نغلق هذه النافذة ونلاحظ بأن تحقيق الدخل لقناتنا في اليوتيوب قد تم تفعيله، وجميع المعلومات سوف نجدها في حسابنا على الجيميل. فيما يخص إضافة قسم وبعض الأشياء، ليس هنالك لدينا أي فيديو. سوف أوريكم بعجالة كيفية إضافة قسم إلى اليوتيوب. ندخل إلى قناتي. عندما يكون لديك فيديوهات تظهر الأقسام بالشكل التالي، هكذا تظهر الأقسام عند الدخول إلى القناة. سوف نقوم بشرح هذه الأشياء في الفيديو القادم، وعن كيفية تحميل الفيديو وارتقاء به إلى جميع المراكز، كيفية معرفة التاج، وكيفية معرفة النيتش الذي سوف نقوم بالعمل عليه. كل هذه الدروس والشروحات ستجدونها في قناة القول إن شاء الله. إذا أعجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا باشتراكاتكم. إذا كنت أول مرة تشاهد شروحات القناة فالمرجو الاشتراك بالقناة. شكرا لكم على المشاهدة. دمتم في رعاية الله شباب. السلام عليكم.